السلام، كدايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وفي احسن الاحوال. هنا في ال sud ديال ايطاليا شوفوا الجبال صبحت كلها بيضاء، بصراحة واحد المنظر ديالو زوين، منظر جميل، واخا تيرجع شوية بالسمر بصراحة. مبقاش كيطيح كما كان في الوقيته، في 2004 2005 سبحان الله العظيم كان كيطيح الثلج بزاف، وكان السمر، حتى السمر كان بزاف. دابا واخا شوية كاين السمر ماشي بحال دابا. دابا سبحان الله العظيم قل، والبارح طاح شوية في الليل وصافي مع ديك 10 ديال الليل وهذا حبس. المهم الطرقان صافي كدوز عليهم الكراطه، ما فيه ساعة على حساب الناس، الطوموبيلات، وعلى حساب الناس كتبغي تخدم وداكشي، الناس كتحرك هما تيكونوا القيادة ديال اللي كتكون في اي village هي اللي كتكون مسؤولة على الطرقان اللي كيكونوا محسوبين عليها، تيديروا لهم الملح حتى كدوز الكراطه باش الناس كدوز بالسلام، ما كتوقعش الناس وما كيتبلوكاوش، واخا تيكونوا مجهزين هما في الوقيته ديال البرد تيديروا دائما هما الرويد ديال الثلج، تيحيدوا الرويد ديال الوقيته ديال الصيف. شوفوا الجبال اخوان اخوات، الجبال اللي بعاد كلهم كيبانوا بيضين الا كانوا كيبانوا. الصراحة الجو ديالو زوين. المهم الطرقان الطريق زعما دايرة الطريق نقية، مع صافي اللي بغى يدوز بالطوموبيل يدوز. المهم الطريق هما ضروري واخا في الليل 10 ديال الليل، 1 2. المهم مسؤولين الصراحة على بعضهم، الخدمة ديالهم كيخدموها، الله يسمح لينا من المغرب ما كيقوموش مازال دابا راه شوية ولا شوية ما ولات من احسن البلايص اللي فيهم الجبال، ولا هنا ما كاينش عندهم انسان يتبلوكا ولا ما يبقاش يصيب منين يدوز، ولا الخدمة ديالهم خاص ضروري الطرقان تيبقاو الطرقان يبقاو كيخدموهم في الليل، كيخدموهم صافي كيديروا الملحة ودوز الكراطه، واخا تقدر دوز الكراطه حتى 2 مرات ولا 3 في الليل الوقيته ديال الثلج. المهم الخدمة ديالهم هما غير هاد القضية ديال البرد هما كيوجدوا ليها بلا ثلج. اللي كيدير ال cheminée كيخدم بالعود في شهر 8 كتلقاه كيوجد العود، كيقطع فيه وكيستفو في البلايص اللي كتستف فيها العود، ماشي عيعرموه ولا داكشي، كيتحط على حقو طريقو، وكتبلاصه اللي كيكونوا يخدموا بها ديال ال cheminée في الصيف دوك التيوات ديالها. المهم كيقوموا بالعمل ديالو، زعما كيوجدوا هما الحياة ديالهم كما كانت الصيف ولا الاسميتو. المهم كيوجدوا بحال دابا اللي عندو الغاز راه الغاز عندو خدام، اللي عندو ال cheminée كيخدم عندو ال cheminée، كيكونوا لا كيقولوا لا ستوفا، كاين اللي كيخدم ال cheminée، كل واحد كاين اللي كيدير ال cheminée كيخدم كيسخن الدار كاملة، كيسخن الماء، كيسخن. المهم هذوك الحديدات اللي كيكونوا لاصقين في هذا كيخدم بهم، كيدوز فيهم الماء طيب. المهم كيكون كيخدم غير بالعود. المهم كيديروا التكنيكات ديالهم باش كيدوزو هما داك البرد ديالهم بخير وعلى خير هما وليداتهم، ماشي كيقولك لا باش نقضي ولا هادو ولا يقتصدوا، لا ما كاينش عندهم هما القضية ديال الحياة، الحاجة ديال الحياة ديالهم يقتصدوا عليها ما كايناش. المهم انا طليت عليكم وخدرت معكم واحد الفيديو البارح ملي خرجت، ويني هذا عجبني هاد الجبال الخلابه اللي كيبانوا كلهم جبال بيضين، كيبانوا الجبال راه كيكونوا بعاد الجبال واش كيبانوا ولا لا. المهم الصراحة الجو ديالو زوين، مع ما بقاش كيطيح بزاف ولينا كنتوحشوه بصراحة. واخا انا كنعيش هنا ما بقاش كيطيح بحال ما ديك الوقيته. كانت الوقيته كان واحد الوقيته 2004 2005 2006 كان كيطيح لواحد الدرجة اللي كانت تدخلي وسط منه ما تبقيش تباني، يلحق لك حتى العنق ديالك هنايا. كان زعما في الصراحة كيطيح نيت، كيطيح زعما نيت، كان كيجي السمر وكيطيح. سبحان الله العظيم، واحد القضية الناس يعرفوها، ملي كيدفى الحال عارفين راه الثلج غيطيح، ملي كيكون السمر راه ما غيطيح الثلج، وملي كتشوفي الحال دافي راه عارفين راه الثلج غيطيح. هانتوما الجو ديالو زوين تبارك الله، كلشي هما كيبغيوه. قالك هادشي ديال الفاكهة، هادشي ديال الفواكه الجافه، قالك حتى قالك الارض كتبقى سارده بصراحة قالك حتى كتعاون ديك الفواكه الجافه وكتعطي. بحال دابا كاين اللي كيغرس التفاح، كل واشنو كيغرس، كاين اللوز، الكركاع، بحال اللي كيصلح عليهم على هاد الثلج، وكيعجبهم ملي ما كيبقاش يطيح. ما تيقول لك لا لا، قال لك، يقول لك الثلج واخا كتكون الشتا كتصب عندهم الشتا كافيه، كيقول لك الثلج ما بقاش يطيح. سبحان الله العظيم، كله والبلاد وكله وهذا. واخا حنا دابا كنعيشو حنا معاهم هنايا ولفناه، ملي كيطيح كيعجبني. انا البارح ملي خرجت ومشيت فيه عجبني الحال، كيطيح عليا هذاك الثلج كيطيح والله. المهم هذا هو الفيديو ديالي، طليت عليكم اليوم، وكنقول لكم كنتمنى هاد الطبيعة الخلابه ديال هاد الثلج الزوين الابيض، الدنيا كلها بيضاء، كنتمنى تعجبكم. وكنقول لكم بسلامه عليكم، ومع فيديو قادم ان شاء الله.